رسول الله صلى الله عليه كل عام نجلس هنا ونعقد مؤتمرنا واليوم نجدد العهد والوفاء أن نستمر على خدمة الحسين من جيل إلى جيل حتى نسلم الراية إلى صاحب العصر والزمان. السيد الشهداء بحضور صاحب العصر والزمان ونحضر جميعا هذا المجلس إن شاء الله. إن الحسين بن علي عليه السلام الإمام المظلوم الذي قتل وأهل بيته في كربلاء التي لا زالت كل مسلم يتذكرها، يتذكر ما جرى على الحسين وأهل بيته. مصيبة عظيمة جرت على الحسين عليه السلام. الإمام الحسن عليه السلام يقول لا يوم قيامك يا أبا عبد الله، لا يوجد يوم مثل أيام الحسين. لا تتصور أو تتوقع يوجد مصيبة عظيمة بكت من أجلها الملائكة، ملائكة السماء ملائكة الأرض، بكت عليها الإنس والجان، جميع المخلوقات بكت على مصيبة الحسين. هذه المصيبة وهذه الفاجعة التي أبكت الملائكة أبكت رسول الله صلى الله عليه وآله. رسول الله الذي أكرم بكى على الحسين ونزلت دموع على خديه، وأمير المؤمنين فاطمة الزهراء والحسن والإمام ذو العابدين والإمام الصادق والباقر، كل أئمة البيت كانوا يحزنون ويبكون على الحسين بن علي، على ما جرى عليه وعلى أهل بيته. إمامنا صاحب العصر والزمان
وتبني الجموع كما يعني الإمام صاحب العصر والزمان الحسين قتل عطشانا وكان جائع. الحسين سلبت ملابسه وبقي عذاب. كلما يأتي محرم أهل البيت يتذكرون الحسين عليه السلام عندما يخرج هلال محرم يتذكرون عبد الله الطبيب كيف طمع الولي في هذا الشهر. عندما يخرج هلال محرم الإمام الصادق يتذكر مصيبة عبد الله الطبيب. كم يا هلال محرم كيف فينا ما زال قوسك ذبله يرمينا. عندما يقول غدا محرم يتذكر مصيبة عبد الله الطبيب هذا الطفل الذي بين يديه ومع الولي في هذا الشهر يتذكر علي الأكبر شبيه رسول الله كيف قطع السيوف أمام أبيه الحسين عليه السلام في هذا الشهر العظيم. في هذا الشهر نتذكر مصيبة القاسم. في هذا الشهر نتذكر مصيبة ابن الفضل العباس كيف قطع الكفين كيف رد رأسه بعمود الحديد. في هذا الشهر البيت عندما يخش شهر محرم يأخذون المآتم ويدخلون الحسين. إن يوم الحسين الله حتفوننا وأسفل دموعنا. إن يوم الحسين إن يوم الحسين خلت دموعنا تنزل وما استنزل لا يمكن الدموع. الإمام الصادق في شهر محرم يعمل يجلس في بيته بعيد عن السلطة العباسية. يعقدون المجالس بوجودهم ويحثون شيعتهم على أقامة المجالس الأطفال الحسين وحرقة الخيار. علينا أن نرتب السواد وأن نعلق الرايات ونحضر مجالس الحسين. هاي المجالس التي تعقد من أجل ذكر أهل البيت، من أجل ذكر النبي الأكرم صلى الله عليه وآله. هذه المجالس التي يرتقي القرآن
نذكر في فضائل البيت، فضائل للمؤمنين. هاي المجالس يجب ان نحييها، يجب علينا ان نحييها. لا تقصر، تعال وامين هذا المجلس، هذا شرف فرصه البكاء، نعمة البكاء، نزول الدمعة، تصل على الأجر والثواب. علينا أن تحزن بهذا الشهر والمؤسسين النساء العالمين، فاطمة الزهراء التي بكت على الحسين مواسي رسول الله. إخواني، عيشوا حالة الحزن واللوعة والألم على الحسين، الذي قتل بالسيوف والرماح والحجارة ورقا ضلوعا. الحسين صعد المليون يا أبا عبد الله. مصيبة الحسين لا مثيل لها ولا نظير لها، مصيبة عظيمة. هاي المصيبة كما أن أحاول أن أقربها لكم أو أوصلها لكم لا أستطيع، ولكن تصور سيد الشهداء الإمام الحسين إمامك ابن فاطمة الزهراء أمير المؤمنين يذبح كالكلب. الإنسان المؤمن يعيش الجزع والمصيبة والحسين والألم. لا تخجل عندما تتبع الحسين، أول من بكى على الحسين هو النبي محمد صلى الله عليه وآله. فاستعدوا بالله بسرعة الثواب ومواساة رسول الله وأمير المؤمنين والزهراء. إذا ما تقدر تبكي تماما، يعني صوتك تبكي نفعك، تصدق هالأشياء هاي. عيشي لأنك لا بيت، على مصيبة عظيمة أحلت أهل البيت. يا أبا عبد الله فيك مولاي، يا للجنات النار. الطرق علق عليها الرايات، نشروا في المواقع التواصل مصيبة الحسين، بينوا مظلومية سيد الشهداء، هاي المظلومية العظيمة، بينوا ان كيف الحسين قتل واهل بيته لا ينبذ انهم خارجوا للاصلاح، من اجل الامر بالمعروف، من اجل ارشاد الناس الى طريق الله، طريق النبوه، طريق الامامه. لا تضيعوا اوقاتكم في هذا الشهر العظيم. المؤمن قلبه حرارة
البكاء على الحسين ورسول الله، ونحن نتأسى برسول الله. وما أتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا. نتأسى برسول الله وأهل البيت في كل شيء. ونحزن على الحسين. إمامنا بقى وحيد فريد في كربلاء، لا ناصر ولا معين، لا وعد الله، لكن مولاي صارت فلجأ مجنودا يا الله. أقول قولي هذا وأستغفر الله لكم. يا الله اللهم صل على إلهي نقسم عليك، إلهي نقسم عليك ندعو عليك أن تتقدم منا هذا المجلس بأحسن القبول. يا الله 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 يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا الله يا الله. إلهي نقسم عليك الفاضل فيها ودعيها وهديها واستغفر فيها يا الله. اللهم علمه وليا الفرج لا تغفل عن إمام زمانك، إمام زمانك ما أمن
لهم الفرج. اللهم عجل وليك